Big Friends minus 9 formula. Minus 9 formula بتقول minus 10 plus 1. ليش 1؟ لأنه ال 1 وال 9 هن big friends of 10. بدنا نتذكر على طول إنه نحن ما بنستخدم هيدي الفورمولا إلا لما ما يكون عنا enough beads، وهيدا الشي رح نشوفه بال examples. عندي هيدي ال operation 23 minus 2 minus 9. رح احط أول شي 23، 2 على ال tens و 3 على ال ones rod، هيك بكون أنا عملت 23. هلا minus 2 بعملها direct، اجى دور ال minus 9، ما فيي، ما عندي إلا bead وحدة بقدر نقصها، فلازم ألجأ لل formula minus 9 equal minus 10 plus 1. هيدي minus 10 وهيدي plus 1، هيك بكون عملت minus 9، والجواب بيطلع 1 حد منها 2 يعني 12. Another example 27، 2 حد منها 7 minus 9، كمان ما فيي، ما عندي إلا 7 بقدر نقصهم هون، لأنه ما فيي نقص 9 بلجأ لل formula minus 9 equal minus 10 plus 1. هيدي minus 10 وهيدي plus 1، هيك بكون عملت minus 9، بيبقى عندي minus 2 بقدر أعملها direct، بيطلع الجواب 1 حد منها 6 يعني 16. 20 minus 9 ما فيي هون، لأنه ما فيني بدي ألجأ لل formula minus 9 equal minus 10 plus 1، وهيدي minus 10 وهيدي plus 1، هيك بكون عملت minus 9. كمان هيدي 9 تانية ما بقدر نقصها من هون، كمان لازم ألجأ لل formula minus 9 equal minus 10 plus 1، وهيدي minus 10 وهيدي plus 1، قديش طلع الجواب؟ 2.